أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إن ربي لسميع الدعاء. ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا ومن ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي
ربنا اغفر